نبدأ فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. جمعة مباركة عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ وين رحتوا بيوم الجمعة؟ وسويتوا ما سويتوا؟ شنو الفطور سويتوا؟ و سويتوا روتينات؟ نظفتوا؟ هو ولو البيت نظيف بس لازم يوم الجمعة يختلف تنظيفه. ومثل ما تشوفون أنا اليوم هنا عازمة هلي على ثواب، فقلت خلنا أسوي هنا مرقة حمص ولحم. حبايبي قلبي، احجونا استلمتوا هي هاي الحصة مال رمضان اللي بيها حمص من هذا اللبلبي، بس من تحطونه على النار فد ريحة مو طيبة بيه، ما أدري بعد كل الحمص هيجي. زوجي يقول حتى ذاك الحمص العادي هم نشتريه هم هيجي بيه ريحة، بس أنا ما شامة ريحة هيجي بيه. وهنا ضفت اللحم وعركته، وضفت بصل ودهن، وخليت عليه الحمص. هذا عندي الحمص مسلوق مثل ما شوفون. وشنو خلصتوا امتحانات السادس؟ إن شاء الله النجاح الدائم لطلابنا. والله كلش نفكر بيهم. أنا عندي ابني بالسادس، إن شاء الله يوم السبت هذه آخر امتحان إله. وإذا وصلت لهنا وأنت بعدك ما حاط اللايك والاشتراك، اشترك، أقول لك اشترك، اشترك بقناتنا، ولا تنسى تفعيل الجرس واللايك، انطيناه بدربك على مود يوصل لك كل ما هو جديد، كل ما أنشر تشوفوني. وهنا أنا خليت المعجون، بصراحة طلعت المرقة كلش طيبة، بس من تسلقونه يطلع مو طيبة، الريحة بيها هي مو طيب. بصراحة أنا عازمة أهلي على ثواب مثل ما قلت لكم، وعزمت خواتي هم، وحدة هناك جابوها وياهم، ووحدة هنا متزوجة يمي هم عزمتها، وإجوا إخواني وخواتي اثنين، وحدة ما جاية، احنا أربعة. تعالوا أحكي لكم عن خواتي. أنا هذه احنا أربع خوات، أنا الثانية. بصراحة أنا بيت بوحدي، وذنيك خواتي متزوجات كل من ويا عيالهم، فأكثر شي يجون لي أهلي، لأن يقولون إحنا أكثر شي نرتاح ببيتك. فخواتي غارن من عندهم وظلن يحجن، بس هو بنوع الشقة، يظلن يحجن ليش ما تجون لينا وانتم أكثر جايتكم إلهم. فأنا أظل أضحك عليهم، أقولهن اشتردن، هم يحبوني، وأنا هم حكايتي مثلا يستشيروني في شي هاي وأنصحهم، أقولهم هيك سووا هيك سووا، يعني أنا صارت كبيرة صارت كبيرة عندهم، بس أنا ثاني وحدة، لأن أنا شخصيتي شوية قوية وأقدر أثر عليهم. وهاي ناس توت مرقتني. وهنا زوجي طبخ التمن مثل ما تشوفون، خل علي هذا نسيته، دائما أنسى والله. طبعا هو الفيديو قدامي بس أنا دائما أنسى. شو اسمه، سوى مندي همه، لأن شافوا الفيديو قالوا صاير يسوون منديات ومدري شنو، فقلنا من يجون إن شاء الله نسوي لهم. هاي هنا طبخ تمن وخلى علي هي هاي الحبشكلات مال المندي. إذا تردون تشوفون الطريقة عندي نزلتها بالقناة بالفيديو اللي قبل هذا. وهنا هدرنا التمن، هدرته مثل ما تشوفون، خلى علي ورق غار، لا يا ورق غار، هاي قرنفل، اي قرنفل ودارسين وهي هاي البهارات مال المندي وبهارات صفرة بس. وهاي هنا هدرناه مثل ما تشوفون. بصراحة أنا قاعدة وساكتة لأن ما أقدر أقوم، وهن خواتي تكفلن بكل شي، بس إجا لقن زوجي طابخ محضر كل شي، هن صبن غسلن المواعين نظفن الطباخ لأن أمون عليهن. فقلت لهن أنا راح أقعد وأنا هم مريضة، أنتن تكفلن بكل شي. هنا أنا زوجي قال لي تعالي صوري شوية وشوفي الدجاجة شلون مستوية، فصورت. هاي هنا خلصنا، حطيناهن بالفرن واستوون هن، بعدهن هسه بالفرن بس هن مستويات هسه. انتم هم عندكم روتين يوم الجمعة إلا سمك؟ العادة هم يسوونه يوم الأربعاء، يقولون عليه مستحب، فاحنا وهي الدنيا حارة فما سوينا سمك. وهنا زوجي هم قاعد يقطع بالرقية أو يقصقصها، بصراحة كلش طيبة الرقية وحلوة مثل ما تشوفون. هو الكتاب مبين من عنوانه، من صورتها ومن شكلها مبينة حلوة. احشونا انتم تحبون الرقي لو البطيخ أكثر شي؟ شنو تحبون؟ أنا أحب الرقي لأن البطيخ مرات يجي فاهي وما بي طعم. وهنا خلصنا غدا عشاني ما أدري غداني والله نسيت لين صار له هواي ما منتجته، فقلت خلنا منتجه ليش ضال الفيديو، لأن أدري بيكم ما بيتفاعل الفيديو، فمرات أتكاسل ما. وهنا أنا خواتي هم جاي يصبن، أنا قلت لهن راح أقعد وانتن تكفلن بكل شي مثل ما قلت لكم ببداية الفيديو. وهاي خلصنا صاب وأنا جاية أصور بيهن. هنا أختي الصغيرة وأختي الكبيرة هنا ذن جاي يصبن. أنا قعدت مثل الخطار هنا تكفلن بكل شي. وهنا صبينا عشاني، وهذول هنا أهلي. وسهمكم ألف عافية. إذا وصلتوا لهنا لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، ولا تنسون بتعليق حلو من ايديكم الحلوة. ومع ألف سلامة حبايب قلبي.